السلام عليكم متتبعين قناة نور اليقين وليلى، ان شاء الله تكونوا على خير وبخير بأتمم الاحوال، الكل على ما يرام. نهاركم مبروك ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر وجميع المتمنيات، ورمضان مبارك سعيد بالصحة والسلامة واي حاجة زوينه. صراحة الله حنا الوحيدين كنظن اللي عندنا chaîne في اليوتيوب وما شاركناش معاكم لا نهار الاول في رمضان ولا تحضيرات رمضان ولا حتى شي حاجه. فانتم عارفين هذا حال المريض هذا، يعني ما كيوجد لا رمضان ما حتى شي حاجه. فاليوم انا راني دايرة ring light، عرفتي ضربتني في عيني ومع ما كايناش الاضاءه، داكشي علاش المهم دايرة هكايا. اليوم جيت نشارك معاكم الروتين ديالي الليلي ماشي نهاري، ماشي في الاول، لان ما بديتش معكم من الاول، لان اليوم كنت عيانه عيانه، راه وجهي كله منفوخ، فما درتش الفطور صراحة لا نوض يقين لي خدا شي حاجة من الزنقة هكا قدينا بها. ودابا كاينه مع كنا كنمروا من شي ظروف، المهم الحمد لله كلشي داز على خير. دابا عندي شي حاجة خصني نستفها، عندي الدار الروينه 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 في الكوزينة وما كاينش السحور، حيت مولفه انا من كنوجد الفطور كندير معاه السحور وكنخلي السحور وكنجلس في حالتي مور الفطور ما كنوضش. دابا ما درت والو، فلهذا بغيت نشارك معكم الروتين ديالي وشنو غادي ندير للسحور واشنو غادي ندير في الدار. الدار راها عندي مرونة وانتم عارفين اختكم ليلى بوحدها، الا ما خملتهاش راه ما كاينش اللي غادي يخملها ليا. فنبداو على بركة الله، خليكم معايا ومع نضرب بكم واحد الطليله خفيف في الكوزينة. تشوفوا انني هنا انتم كنت دايرة البصاره باش تسلق باش نطحنها، ففاش شدني الحريق شديت الركنه ما درت حتى شي حاجة، ما خليتها هكا كان فوق البوطه. هنا كاين الماعن نتوما شوفوا تندور لكم هاد الروينه كاملة كاين هنا، فكلشي خصني نجمعو. عاد الصاله مورايا خصها تجمع، البيت، المهم كلشي غادي نجمعو ان شاء الله غنشاركو معاكم، خليكم معايا. ها نتوما les amis، انا عاد كنجمع هاد ال bol هذا كندير فيه التميرات، هذا كنخليه فوق الطبلة. خلص هنايا الماء، دابا لقيتوني الطبلة غادي نمسحها بهاد الرشاشه فاش خوات لي، درت فيها جافيل ودرت فيها واحد ال produit سميتو GLN، راه زوين بزاف كيحيد حتى البكتيريا، انا كنصحني به الدكتور ديالي الله يجازيه بخير. المهم درت هنايا شوية غنمسح به الطبلة، يعني هو منه معقم منه المهم منه نقاو، وغادي نسالي غنعاود نمسحها بهذا. المهم هذه الطبلة اللي شفتوني دخلت للصالون، هاد راه salle à manger اللي كانت عندي في الكوزينة دخلتها للصالون، انا باكم عارفين كنفطروا في الصالون، فما جايش نفطروا على الطبلة ديال الزاج لان الطبلة الزاج حانيه بزاف. اذا انا غادي دابا نمسح باش ندوز معاكم، باش عاد غنبروسي الزربيه، باش عاد غادي ندوزو لواحد الكوزينة. عندي كوزينه كتحمق. عرفت راني جمعت غير شوية الصاله وحق الله حتى عييت. دابا نتوما كتشوفوا الزربيه كناكلوا عليها كيطيح فوق من داك الشيء. الناس اللي بقاو لي في كومنتات خليني نوريكم الصالون. ايوا الصالون كتعني مع اختكم ليلى. دابا انا حنيت على ركبيه، راكم عارفين حنايا غير صحاب باي باي الى بغوس، مازال ما وصلنا لل niveau ديال aspirateur وداك الشيء. ايوا المهم دابا غادي نبروس هاد لاله زربيه باش ندوز واحد الكوزينة. ولكن صراحة الله كنقول بالله راه ما كاينش شي مغربية دابا مور المغرب ما تكونش عندها الروينه. المهم متتبعين قاسوني عاد شطبت الزربيه، وليني راه مورايا واحد الروينه في الكوزينة فنه، ودابا بغيت انني نجمعها ونقادها ان شاء الله بحول الله باش ندوز نوجد معكم العشيوه خفيفة ظريفة. حنا كنتعشاو وداكشي تنتعشاو به تنتسحروا به. غالبا ما حيت اليوم اش غنقول لكم، راني ما نص الفطور نور مشى جاب غير petit pain والعصير، ما بقيتش كنقد ناكلو، مع راكم عارفين دابا وداكشي ما بقيتش كنقد ناكل داكشي د الزنقة. فجيت قلت غادي ندير واحد المقيله ديال المطيشه بالبيض وغنقلي شوية د الفريت. ونور اليقين مع مسكين والو، ما كنوجدلوش بزاف د الحويجات، وقلت ندير له les quiches الا كتب الله. راه ما صوبتهمش، غير شرا مسكين واحد 10 د الحبات غنعمرهم. خلاص العمارة سهله، كتحتاجوا نص د الحليب، جوج معالق د النشا اولا maïzena اولا crème pâtissière، كديروا معاها 2 onces ديال السكر. الا كنتو معالق سكر سنيده يعني بودغ غديروا معاها، ما تشدروا. غنشارك معكم الوصفه، يلا خليكم معايا. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي ولا تلهي. كيف ما شفتوا انا غسلت المواعن كاملين، انا هنايا دايرهم كينشفوا هادو في الشبكه. غسلت لافابو، البوطه مسحتها، قديتها كامل. باش نشارك معكم واحد ال produit راه زوين. هنا حطيت باش غنوجد لك les quiches كما قلت لكم. هنا كما قلت لكم قبيلة البصله درتها تسلق، وحيت ما وجدتش الفطور سمحت فيها وخليتها. دابا عاد غادي نطحنها وغادي نديرها تقلى باش غدا ان شاء الله بلا ما ندير البصاره، صافي هي عندنا ونور اليقين يكون منها شوية دابا. ونخليكم معايا. ها نتوما انا راني ما قديتش نطحنها في ال Moulinex، بقات فيا، عاد غسلتها وما قديتش، قلت لها hachoir. ها نتوما حتى ال hachoir كيخرجها مزيانه، حيت نور اليقين ما تيبغيهاش مطحونه باليد، حيت انا كنطحنها في داك الاخر، ولكن نور اليقين كتجي بحال ثقيله. ها نتوما تبارك الله راه كاين حتى الفطور غدا، يعني ما عنديش الحريره، والله ما نقدر نديرها، ما نعرف. المهم انا كي كنصبح مازال لي هادشي هذا تا هو نطحن. راكم عارفين البصاره الطريقة ديالها، شديتها وسلقتها مع شوية ديال الثومه ومليحه، ودابا عاود غادي نخليها بشوية ديال الزيت بلديه ومليحه وكمون. ها هي واجدة. هانتوما غندير hachoir. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا ليلى وصلت على نبي، وبذكر الجلالة، يا ليلى وصلت على نبي، نجم الدواء. كيسان ديال الحليب مع جوج المعالق ديال المايزينا، ديال، عفوا، ديال ال crème pâtissière. دابا غندير نص citron، نص citron. غادي ندير معاه، ما خص دائما الكريمة الا ما بغيتو، حيت انا كنشوف شي ناس كيديروها كتجي شوية جاريه. هي راه دائما الكريمة خصها تكون يعني خص داك la texture ديال الحليب دائما تكون ثقيله، فهمتوا؟ باش تجيكم زوينه. المهم انا غادي نحل الكريم، عاد جابها لي نور، غادي نحلها. الحليب عندي في الكاسرونه، بسم الله. صراحة الله نور كيعجبوه بزاف، النهار اللي كنديرهم له كيفرح. بسم الله، كناخذ المعلقة الاولى. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا ليلى وصلت على نبي، بذكر الجلالة، يا ليلى وصلت على نبي، نجم الدواء يا ليلى وصلت على نبي، على طرف يدي، يا ليلى وصلت على نبي، قالوا لي في الشوارع. كيذوب parce que العبار ديالي انا السكر كيذوب، وداك النشا ما خصوش، داك ال crème pâtissière ما خصهاش كاع تكلل لنا من التحت، خصنا نبقاو معاها تيجي الحليب اللون ديالو صفيفر هكا باش غنديروها في البوطه. انا غير كنوريكم الطريقة ديالي، اما كل واحد فيكم راه كيعرف تبارك الله هادشي راه. خصوصا في هاد رمضان، كل واحد وشهوته كيعرف. المهم انا كنحاول نطول معكم الفيديو، نتوما عارفين انا اول مرة نشارك معكم الروتينات، وان شاء الله ربطكم قبيلة في الفيديو هذا راه ماشي الفطور شاركت معكم، شاركت معكم تقريبا نقولوا السحور. فانا من غدا ان شاء الله غنبدا نشارك معكم الروتينات الفطور ديالي، راه فاش كنقدر نوض راه كندير شي حويجات على قد الحال. ومهم الحمد لله حنا كما قلت راه ما شاركناش معكم لان كنا كنمروا من ظروف مادية صعيبه، فتدخلوا شي ناس هما اللي عاونونا، هما اللي تقداو لنا، هما بزاف الحوايج، فلهذا حنا بخير ودابا عايشين الحمد لله على كل حال. ربي ما كيخلي حتى شي واحد في هذا رمضان، ودعوا معنا غير بالصحيحه. المهم ها نتوما، انا راه داكشي علاش ما كنبغيش نهضر في هاد المواضيع بزاف، شوية كيأثروا عليا. المهم ها نتوما دابا ما بقالناش كاع تحت داك الحبيبات. آه يا ليلى وصلت على نبي، آه يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهي في السلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا ليلى وصلت على نبي، وبذكر الجلالة، يا ليلى وصلت على نبي، من متوانسة، يا ليلى وصلت على المهم كيف ما كتشوفوا انا ما كنتوفرش على ال dessert بزاف، هذا واحد شوية د ال fraise كان مازال لنا بقى في هذا الكاس هذا، كاين شي وحدين فيهم شويش مفروعين غادي نحيدهم. ما كنتو انا هذا كنت شهيته في الوحم وانا مسكين مع راه قلت لكم كيفاش كانت الظروف، جاب غير واحد نص كيلو بقوت اللي بقى بالي معاه، خبعتهم هادو والله الا لا خبعتهم. المهم هادو هذه واحد البنانه كانت باقه صافي، هادو هما اللي غادي نزوق بيهم. ماشي ضروري يكون عندكم بزاف د الحوايج باش تزوقوا، نقول المراة المغربية هي اللي كتمشي على قد الحال، كتمشي بداكشي اللي عندها، كتخدم بداكشي اللي عندها. وما تنساوش la crème بالتحراك، انا راه فهاد اللقطة هادي اللي كنهضر معاكم نور ليا خاي مسكين راه خدام كيصوبها ليا، عطية السر راه كيدور عليها بالطراب اليدوي، انا كنقطع ال fraise. ها نتوما هنا ها هي كما كتشوف، ها هي كتغلي. شفتوها يا عقال، نخليها واحد الغليه بلا تحريكه بلا والو، غتجي هكا كتقطع. صافي donc دابا automatiquement غندوزو ليها، غنكبوها في هاد les quiches ديالنا، خصها سخونة باش ما تعقدش. بسم الله. كل واحد وقياسو، الا كانوا les quiches صغار يعني نتوما على حسب قياسكم، تبارك الله يعني راه المراة اغلبية كتشي بعينها ميزانها، ما كنحتاجوش نديرو شي حاجة واحدة اخرى. انا شاطرة هنا la crème، غادي نحاول نخليها شده وصافي. انا راه ما كناكلهمش، انا نشوف فيهم شي مواد اللي ممنوعين عليا، ولكن نور اليقين كيحماق عليهم يعني، وكنعمرهم حيت عارفه هما غاديش يبقاو. ما غاديش يبقاو. صافي دابا كل وحيده وباش غادي ساعة باش ما يجيش داكشي. صافي صافي دابا كل وحيده باش غادي تعمروها، غنمشيو هكا. ها نتوما غير بينينا شوية د الفراز، فرحوا رجالاتكم وصافي. المهم هذا هو الشكل ديالهم النهائي، نديرهم في الثلاجة يشدوا راسهم شوية وغادي ندوزو، حيت كما قلت لكم البصاره انا ما بغيتهاش تضيع، صوبتها لغدا ان شاء الله، لان غالبا ما غنديرش الحريره. فغادي ندوزو نصوبو دابا مقيله ديال المطيشه بالبيض. عليكم متابعين قناة نور اليقين وليلى. المهم عرفتي والله الا راني عييت، ما كملتش معكم الفيديو فاش كنت كنحك مطيشه، حيت فاش كنت كنحك مطيشه حكيت صبعي معايا وطار لي الضفر. ودابا عاد نور اليقين دار لي غير sparadrap، نتوما كتشوفوا. نشوف واش صبعي كيبان لكمش هانتوما. ايوا وهذه هي المطيشه بالبيض اللي درنا السحور، هي هذه. وكاين هنا تميرات وهنا عصير ديال التشين. صافي هادشي باش غادي نسحروا ان شاء الله بحول الله. المهم دابا راه غادي جوج، صراحة لا جاني الجوع كما قلت لكم، ما فطرناش هذا النهار، فهداك الشيء علاش غناكلو دابا. وديك الساعة ان شاء الله السحور حنا غنسحروا بدوينين هكا وتميرات ان شاء الله يا ربي. يلا خليتكم على خير، وان شاء الله غدا مع vlog جديد في اليوم 9 من رمضان ان شاء الله غنحضر معكم شنو غندير الفطور.